Yes. Donc on commence s'il vous plaît. Bismillah. هاد المانيوال راه عندكم بالنسبه لك تعطيتكم عارف كاين اللي يطبعوا كاين اللي ما يطبعوش بون ولكن المهم هنا غادي نبداو ان شاء الله وكنشوفوا لا بارتي ديال لا ديبريسياسيون des immunisations, donc les provisions pour dépréciation des immunisations. Donc, s'il vous plaît, lorsque à la date d'inventaire, la valeur d'une immobilisation non amortissable, donc qui m'a châtelé comme l'autre fois, immobilisation c'est non amortissable. هي اللي من حقي ندير لها provision. Donc, شنو يعني هادشي بأن les immunisations amortissables هادوك اللي امورتيسابل هذيك تدير لهم لامورتيسمون دونك نتايا تتكونستاتي لا ديبريسياسيون ديجا ما يمكنش تولي دير عاد بروفيزيون ماشي دو فوا دير اون شارج اللي عندها علاقه بالديبريسياسيون ديال لا فالور ديال هذيك الموبيليزاسيون. دونك شكون هما اللي من حقي ندير لهم بروفيزيون؟ هما فقط لي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل اللي ما دوزهمش في لامورتيسمون. دونك شكون هما راه تتعرفوهم. كاين تيران بروميير دي شوز دونك فون كوميرسيال لي زيموبيليزاسيون فينونسيير les immunisations financières. هادو الثلاثه هما اللي نقدر ندير لهم دونك بون هما نقدر ندير لهم provision. Donc la valeur de l'immunisation non amortissable est inférieure à sa valeur d'entrée, la valeur d'entrée la valeur d'origine. شريتها بواحد القيمه وواحد الوقيته تلقى بان القيمه نقصات التيران القيمه ديالها غادي تنقص فنورمالمون هي خصها تكون القيمه ديالها تزداد. هادو كامل نورمالمون القيمه ديالهم خصها تزاد ولكن لقيت بان وقع واحد الانسيدون واحد ليفينمون. الانسيدون هو واحد العارض ولا ان ايفينمون واحد الحادثه وقعت اللي غادي تؤدي للنقصان ديالهم. يعني هذاك الشيء ماشي منتظر وما كانش في التوقع ولا الحسبان ولكن وقع ما وقع. هنا في هذاك لو كا باش ندير انا لا ديبريسياسيون جو كونستات لا ديبريسياسيون ديال لي زيمولاسيون. دونك هنا لا فالور دونطري تنقص دون le département de l'entreprise à cause d'événements dont les effets ne sont pas irréversibles. irréversible لا رجعت فيه دونك غادي نقصو ولكن هنا البروفيزيون ضروري تكون احتمال بالنسبه لامورتيسمون راه تكون سي ديفينيتيف سي irréversible كذلك. هنا نو سون با irréversible يعني هنا يقدر يوقع يقدر ما يوقعش. irréversible يعني لا رجعت فيه هنا راه ne sont pas irréversibles. Il faut constituer une provision pour dépréciation. Cette dernière sera ajustée à la fin de chaque exercice jusqu'à son utilisation finale. Donc هنا كاين مراحل في l'enregistrement comptable كنسجل اول حاجه لا بروفيزيون ديالي من بعد ندير سكون ابل لاجستومون. لاجستومون هي التعديل زادوا كما توقعت تبارك الله شنو غادي ندير بقاو كما هما شنو غادي ندير ما نقصات هذوك قلت غادي نقصوا بواحد القيمه مثلا 1000 درهم نقصوا اقل من 1000 درهم. دونك هنا اما ديك القيمه اللي درت اما غادي نفوتها اما تبقى كما هي اما غادي تنقص اما ما يوقعش كاع داك النقصان بتاتا تتامن البروفيزيون. هنايا كاين بزاف ديال لي كارا ديجا شرحناهم. Donc, constitution de la provision. La constatation de la dépréciation est faite selon le schéma suivant. Donc, تندير la dotation ديالي. Donc, بحال الشكل اللي كنا تنديرو في l'amortissement. dotation هي وندير la provision ديالي. Donc, la provision pour dépréciation ديال les immobilisations. حيت هنا تنتكلموا فقط على les immobilisations. مازال ما نهضروش على الشيء الاخر. Donc, كنا l'actif circulant. Le trésor. Donc, là, s'il vous plaît. Provision pour des immunisations incorporelles et corporelles. Il existe un parallélisme هنا اللي غادي يهمنا هو l'exercice. هادشي راه ديجا شفنا في الجميع l'autre fois la dernière séance. Il existe un parallélisme entre les postes de provision pour dépréciation et les postes d'actifs correspondants. Donc هنا parallélisme يعني لا كلاس 6 تمشي مع لا كلاس 2. هذه كاين في السي بي سي هذه في البيلون عطيتكم كاع المسائل اللي عندها علاقه بهادشي. En effet, pour repérer le compte de provision d'un élément d'actif, il suffit d'insérer voilà هنا كاين هنا في amortissement كنا تنزيدو 8 لا deuxième position هنا تنزيدو 9 هنا اللي عندها علاقه بالبروفيزيون. غادي تبحث بسرعه.
وغتكون واحد الشيمه اللي عندها علاقه باللي كونت كاملين ديال لي بروفيزيون. ما بغيتي شي كونت ديال بروفيزيون رجع داك الشيمه غادي تلقاها. En deuxième position de le numéro du poste de l'actif concerné, donc on a une immobilisation incorporelle, تنزيد 9 là. Lorsque la dépréciation relève d'un événement non courant, il y a كان وقع شي حدث اللي اكسبسيونيل، هنا تنديروا تتولي هذيك لا دوطاسيون تتولي نون كورون. هيا اون ديبيت لو كونت فوالا. هذا الا كان داكشي ماشي ما متعودش عليه بتاتا في لونتربريز ديالي. لا بلاس دي كونت سكي كورون راه عرفناه وسكي نون كورون راه حنا عرفناه. دونك لا بلاس دي تتولي ديك الساعه ما تديرش 61 ديال ليكسبلوطاسيون، هنا ما تديرش 61، تدير سكي نون كورون 65. لي زيميزاسيون فينانسيير ما كاينش، لان هذاك تي بي تنشوفهم بوحدهم. دونك هنا تنهضروا على لي زيميزاسيون كوربوريل اي انكوربوريل فقط، يعني نهضروا على تي ان فون كوميرسيال. لي تي بي عندهم الخصوصيه ديالهم، ولكن راه ممكن هنا حيت داخل مع لي زيميزاسيون تا هما نكلاسيوهم هنا. بون ما نكلاسيهمش علاش؟ لان ما بغاش نطرقوا ليهم هذوك بوحدهم كسبيسيال، باش نشوفوهم بوحدهم كنت هما هنايا، حيت هما سو سون دي زيميزاسيون فينانسيير. لي زيميزاسيون فينانسيير غنلقى 6 3 سي بون. هنا كذلك غادي نلقى جوج 9 وشي حاجه اللي عندها علاقه بزيميزاسيون فينانسيير، حيت هما راه داخلين. هنا قلنا شفنا قلنا تيران فون كوميرسيال اي زيميزاسيون فينانسيير à long terme, يعني acquise donc à la vision durable. Suite à l'installation, on a un exemple. Suite à l'installation d'une entreprise concurrente, une entreprise concurrente, أنا كنت عندي l'entreprise ديالي تيجي منافس. هذه مقاولة منافسة ليا dans le même quartier نفس الحي et à la modification du plan urbain والتغيير ديال le plan urbain. Le plan شنو نسميوه دونك باللغة العربية؟ دونك ان بلان ما عليناش، ان بلان urbain حضاري. دونك شي حاجة تبدل. لا سوسيتي نجاح استيمي 31/12 اون ديبريسيسيون دو سون فون كوميرسيال. لو فون كوميرسيال علاش قلنا بان غادي نقص هنا؟ لان جا المنافس ديالي مثلا، حتى تنتكلموا على لا بار دو مارشي. لا بار دو مارشي غادي تنقص. كانت انا مثلا شاد الكارتي دوك الناس كاع اللي في الكارتي تنبيع ونشري معاهم، ولا مثلا في لا ريجيون، ولا جو سي با. شوف انت فين واصل الافاق ديالك في لي فونت، واش تبيع او نيفو لوكال ولا ريجيونال ولا ناسيونال ولا الى اخره. حنا نعتبروا بان المقاوله صغيره يلاه تتبيع تما وفي المدينه في لا فيل، المهم التوزيع ديال شي برودوي معين. ذاك المنافس جا دونك راه اوتوماتيكمون واحد الحصه في السوق غادي دير لي. مثلا كنت نبيع انا شاد 100% ديال لي كليون، ضروري غادي هو واحد 20% ولا 30 ولا 40 ولا 50 ولا 60 ولا راه ضروري غادي تنقص لابار دو مارشي. بحال شي واحد دخل السوق العادي الاسبوعي مثلا، لو مارشي الاخر راه بوحدو وكان بوحدو اللي تيبيع هذاك لو برودوي الوحيد، كلشي غادي يشري من عنده. يعني ما بغا يشري شي هذاك البرودوي غادي يلجا لهذاك السيد فقط، يعني هو شاد محتكر السوق كامل. بينما اون فوا تيبان المنافس راه غادي تنقص لك لابار دو مارشي، اللي هي سكون ابل لابار دو مارشي. دونك لي فونت غادي ينقصوا، دونك انت تتعرض لو فون كوميرسيال ديالك باش غادي تبيعو. كنتي في الاول في الكارتي بوحدك، حتى كنتي باغي تبيع داك المقاوله ديالك بشي حاجه، راه ماشي اشكال. دونك هنا راه الوحيد اللي كاين. يجي شي واحد من مورا داكشي، من مورا يكون منافس يقول لك ولا راه كاين بلان. دونك انت راه الكليون ديالك غادي لا كليونتيل ولا شالونداج وهذيك المسائل كامله راه غادي تنقص. علاش؟ راه كاين منافس. دونك هنا الفون كوميرسيال القيمه ديالو غادي تنقص. هنا لونتربريز الى استيمي، ضروري تعطيكم لي مونطون. ليستيماسيون ديال الديبريسياسيون هي 60 مليون. 6 مليون واحد 6 مليون غادي ندير فيها. انا تنحط ك انتيسيباسيون. فوالا من قبل تنقول فوالا الترقب، تنقول كونكوا بان راه لا فالور غادي تنقص واحد 60 مليون. تتسجلها هي ماشي صحيحه 100%، تقدر توقع تقدر ما توقعش. هنا فين كاين عاوتاني شنو غادي يوقع من بعد. دونك لاجوستومون، دونك من بعد انت كونستاتيتي قلتي بان راه تنقص القيمه بهذه القيمه، ولكن من بعد غادي تقاد الحساب ديالك اون بيز دو فالور دان تيران. دونك هذا فون كوميرسيال، ها هو هذا ايموبيليزاسيون نون امورتيسابل. تيران نون باتي ايموبيليزاسيون نون امورتيسابل. هذا نقص ب 30 مليون. لو كو داكيزيسيون واحد، شحال شريت انا الارض.
دونك انا عندي دو زيموزاسيون نون امورتيسابل غادي ينقصوا لا فالور ديالهم، وكاينين لا بروفيزيون يمكن ندير لهم بروفيزيون بجوج عام القيمه ديالهم بجوج. دونك الاولى عندها علاقه بالفون كوميرسيال، هذا ايموزاسيون نون انكوربورال نون انكوربوريل، وهذه ايموزاسيون كوربوريل. وغادي ندير دوتاسيون دو بروفيزيون، ندير البروفيزيون ديالها، ندير دوتاسيون بروفيزيون. ايوا عطاونا القيمه هي هذا، ما كاينش اشكال هنا. وهنا تيكون في لو طرافو دو فان ديكزيرسيس، يعني في فان ديال لاني، وهاد القيمه تتحددها ولكن افيك اكزاكتيتود، وخصك يكون داكشي ابروكسيماتيف. فوالا انا وجبت البرهان ديالي والدليل ديالي بان الفون كوميرسيال غادي ينقص القيمه ديالو ب 60000 درهم. هنا تيرانو باتي ونعطي التعليل. فوالا راه كاين المنافس هنا، راه ضروري هنا التعليل في الاكزيرسيس راه مبسط، ولكن في الواقع راه تعطي كاع المعلومات. هذا المنافس شكون هي الشركه والاسم ديالها وكذا وكذا وفوقاش بدات، بزاف ديال المعلومات تجهدهم ديك الساعه. يعني كاين عندك الدليل، هذاك الشيء واقعي، راه طلقتي من الواقع، ماشي تجي هكاك لا رشقات لك شدتي الستيلو وقلتي فوالا واحد لا بروفيزيون ديال كذا غادي تنقص لي القيمه ديال التيران بكذا والفون كوميرسيال كذا. مي جبتيها على ما اعتمدتي، هو ما كاين لا منافس، ما كاين حتى حاجه، ما كاين حتى شي انسيدون، ما كاين حتى شي ايفينمون، هذه ممنوعه انا قلت لكم. ولكن ملي تيكون واحد السبب حقيقي واقعي كاين بانني راه غنتعرض انا للنقصان، الفون كوميرسيال ديالي غادي يتعرض للنقصان والتيران نون بلاتي غادي يتعرض للنقصان، دونك اوتوماتيكمون راه كاين شي حاجه، وهذاك الانسيدون ولا ليفينمون راه واقعي حقيقي كاين واجد. شي حاجه في الخيال العلمي ديالك عا جيتي وبقيتي تتسجل في لي مونطون، لا. حيت هنايا اي مراقب، هنا الانسبكتور فينانس ولا اي واحد غادي يجي كونترولور ولا الفيسك ولا سميتو، غادي يجي يراقب هاد لونجسترومون كونطابل، يقول لك فوالا مي على ما تمتي قلتي لنا لونتربريز كونكورونت شكون هي، فين جات كذا الى اخره، كلشي خصو يبقى كلشي المسائل كلها موثقه. Donc, enregistré au journal de la société les écritures correspondantes. Solution. Donc, on considère, voilà, on a la dépréciation des fonds commerciaux comme exceptionnelle. Il y a une dotation non courante. La dépréciation du terrain est liée à l'exploitation. Donc, on a dans la 619 l'exploitation, on a non courante. Donc, on a avec précision là, نزيدو 3 تزيدوا لا بغيتو تبحثوا في بلان كونطابل غادي تلقاو شي حاجه اللي عندها علاقه بفون كوميرسيال. درتيها صافي، راه درتي 4 الارقام هنا، راه ماشي اشكال. الا درتي 4 شيفر لا ماشي اشكال، 4 شيفر كونت سا سوفي، هذا راه ماشي اشكال. بغيتي تزيد افيك بريسيزيون كون ديفيزيونير راه تزيد، راكم عارفين هذا الشيء دابا ما نبقاوش نناقشوا فيه. دونك لا هنا 9 هي في دوزيام بوزيسيون، 9 دوزيام بوزيسيون بروفيزيون لي زيمولاسيون انكوربوري تديرها بصفه عامه. انا ننصحكم بهذا بلا ما تدخلوا في التفاصيل، بلا تقلب على كونت ديفيزيونير. اللهم دير الكونت ديالك صافي كونستالاسيون دي بروفيزيون 30000 30000 60000 60000. هنايا تيران وي داخل في سكي دونك اوتوريزي اوني. فوالا سي عبد الرحيم اوني، لاباس عليك؟ سي اورنين لاباس؟ فوالا اون كونتيني سيل بلاي. لا تلاحظوا بان الانغيسترومون راه سامبل، مفيش الله شي اشكال. يجزيك بخير. وي تفضل. استاذ باش كتعرف دابا داك فون كوميرسيال باش غتعرف واش داخل مع الاكسبلوطاسيون ولا داخل مع نون كورون، مع عطي انت انفورماسيون تما. حيت الفون كوميرسيال ماشي تينقص، ما تينقصش كل مره، لان هذا وقع واحد لانسيدون. تشوف هنايا ديبريسياسيون ديال الفون كوميرسيال ما تيبقاش ينقص هو كل عام، يعني شي حاجه اللي غير منتظره بتاتا. الفون كوميرسيال انت ملي تكون تبيع وتشري كل سنه وتدير مجهود وتتبني السمعه ديالك، السمعه لا ريبيتاسيون، تبني السمعه ديالك لي كليون ديالك ولا لاشالونداج. انت خدام دائما تقول فوالا هذاك لا فالور لا تتزاد. تا وقع واحد الانسيدون سودان، يعني فجأة وقع هذاك الانسيدون اللي يؤدي لك بان راه غادي تنقص القيمه ديال الفون كوميرسيال.
تيران نون باتو داخل في ليكسبلوطاسيون تيران، لانك التيران تخدم بها غادي تنقص القيمه ديالها دائما القيمه ديالها تتزاد، ولكن هنا يجوز الوجهان. يجوز الوجهان علاش؟ لان هنا في الواقع راه تيكون واحد السبب مقنع تتعرف واش الي كورون ولا نو كورون. ولكن بالنسبه شكون هنا، شكون اللي تيلعب بالكيرسور بلاتي؟ بقاش اغنين ولا أرحني يا أستاذ أرحني. بلاتي ورحني بلاتي اتوندي راه ما عرفتش انا تيبان الكيرسور ديالو. فوالا دابا سي بون. مزيان تتبان لكم لاباج. هذاك السؤال سي يونس تيبقى نورمالمون هنا في ليكزيرسيس ما عطاوناش شي سبب مقنع ولا شي سبب وجيه علاش بان راه نون كورونت. هنا تيبقى لك انت الاختيار الا درتيها في ليكسبلوطاسيون يعطيك شي انديس، شي مؤشر بانها راه نون كورونت، وي راه تنديرها. ما عطانيش راه صافي راه تنخدم في ليكسبلوطاسيون. هنا ما كاينش شي حاجه اللي واضحه باينه. هناك بحال اللي اجتهاد لا ديبريسيون دو فون كوميرسيال اي كوم اكسبسيونيل اون كونسيدير نعتبر اون كونسيدير، لان في لا سوليسيون راه يوضح لك هنا بان راه اعتبرناها بان اكسبسيونيل، ماشي زعما هذا هو الجواب الصحيح بان راه غادي ندير انا دابا ليكزومبل ماشي ولي ان اكزيرسيس مع لا سوليسيون. هنا عطاك ليكزومبل وقال لك هنا لا ديبريسيون دو اون كونسيدير نعتبر بان فون كوميرسيال كوم اكسبسيونيل. يعني هنا راه شرح لك عطاك هو في هذا ليكزومبل. انت من خلال هذا الاكزيرسيس ملي تكون بوحدك راه غدير ليكسبلوراسيون بجوج، حيت ما عطيك حتى شي انديس بان راها نون كورونت ولا اكسبسيونيل. هنا راه في لا سوليسيون راه بدا بها هي الاولى، قال لك اون كونسيدير نعتبر. يعني بحال فهمتي دابا شنو وقع؟ فهمتو. يعني في ليكزومبل راه هو اللي خدا لا ديسيزيون. هذا الاستاذ ولا اللجنه اللي قاموا بسميتو راه هما اللي اعتبروا بان هذا اكسبسيونيل. راه سبق الاحداث هنا، هو اللي حطها، هو اللي زادها، هو اللي خداها بعين الاعتبار. ماشي يعني هذا هو الجواب الصحيح، نو ماشي هكاك. لا ديبريسيون دو تيران الي الاكسبلوطاسيون. هنايا وعاد عطى الجواب. انت راه انطلاقا من ديك السيس غادي ديرهم بجوج في الاكسبلوطاسيون، لان ما عندك حتى شي مؤشر بانها راه نون كورونت. اللي بغيت نشرح لك. دونك لاجيستومون هنا كما قلت لكم شنو قلنا 30000 مثلا، واش تنقص نيت 30000، واش غادي اقل من 30000، واش 30000 نيشان ولا ما غادي يوقع حتى حاجه. دونك هنا راه كاين بزاف ديال الاحتمالات اللي يمكن حنا نشوفوا كيفاش تتوقع الامور. دونك هنا راه عطيتكم التيوري، دونك راه شفناه، عطيتكم الريزومي فيه هذيك المسائل كامله. دابا غادي نشوفوا البراتيك، هذا هو اللي تيهمنا في هذا لوكا. دونك à la fin de chaque exercice دائما ردوا معايا البال. دونك لاجيستومون ولا سميتو لا constatation دائما تنهضر على les travaux de fin d'exercice. À la fin de chaque exercice, au moment de l'inventaire, on procède au suivi d'actifs. Suivi, donc نشوفوا l'actif كامل، فوالا لي زيميزاسيون اللي عندي شنو وقع لهم، ستوك لاكتيف سيركيلون شنو وقع، لي كريون شنو وقع، و تريزوري هنايا برينسيبالمون تنأكد عليكم لا بونك اشنو وقع في لا بونك. سي بون. دونك هادو كامل لي زيليمون داكتيف، شي ينقص شي تزاد شي بقى كما هو، شي اون نوفيل بروفيزيون غادي تكريه جديده. دونك انا لاكتيف ضروري ترن على البال في هذا لوكا ديال تنشوف لي بروفيزيون ديالي كما تنشوف بحال لامورتيسمون ثاني داك لي زيموزاسيون كامل ديال لي امورتيسابل ضروري تنحسب لهم لامورتيسمون، تندير كاين دامورتيسمون غادي نقصهم من لا فالور دوريجين باش نحصل على فينا. دونك هاد المسائل كامله تديرها بالنسبه لامورتيسمون. من بعد تدوز البروفيزيون عاوتاني واحده اخرى تدار، هي هادشي اللي غادي نشوفو دابا. Donc ce suivi permet alors de constater, de constater de nouvelles, provisions, d'ajustement. إذا كنتي مسجل شي بروفيزيون تدير لاجستومون كان وحده جديده راه تتكريها تتكونستاتيها.
d'ajuster le montant des provisions antérieurement constatées. إذا l'annulation peut annuler sur les pratiques son objet. Annuler celles qui n'ont plus raison d'être. Voilà. Son objet يعني شي وحدين انت كنتي قلتي بان غادي تنقص كذا وكذا وكذا في الاخر ما وقعت حاجه من داكشي وهذه مزيانه بالنسبه للانتربريز تاني ديك لا بروفيزيون الوقيته عاوتاني تبغي تبيع حتى هي في لا سيسيون عاوتاني راه تتوقف تانولي لا بروفيزيون صافي ما بقاش علاش دير بروفيزيون حيت هذاك الموديسيون اصلا يكون واحد الغوتري ديال هذاك الموديسيون دو لاكتيف دو لونتربريز غتخرج من لاكتيف دونك ما بقاش عندك حتى تتبيع بعتيها واش بغيت البروفيزيون صافي تتانولا فوالا هذا هما اللي كان اللي يمكن نشوفهم هما اللي غادي نشوفهم في ان شاء الله في هاد لا بارتي دونك لا نوفيل بروفيزيون اي ايغال ا لونسيان دونك ما يوقع حتى حاجه حتى شي حاجه ما تزاد ما تنقص يبقى داك المونطون كيما هو دونك نشوفوا ليكزومبل و 31 شوفوا دوزنا n plus 1 دونك هذا هو استيعان la société نجاح ici que la dépréciation de son terrain non bâti est toujours égale à 30 000 passez l'écriture suivante voilà. Dans ce cas, aucune écriture comptable n'est nécessaire. دابا نتا هي البروفيزيون درتيها قلتي بان ها البروفيزيون هي كتبتيها مسجلها الى اخره عندك نقول لكم علاش هنايا ما كاين حتى شي écriture comptable لانها المسائل منطقيه جدا. ها بروفيزيون درتي واحد لا كلاس 6 هنايا اللي تتهمنا مع لا كلاس 2 بروفيزيون هذا كلاس 2 في الاخر اللي في البيلون كاين هنا 3 كولون ياك عقلتوا عليهم. هنا راه تندير لا فالور دوريجين لامورتيسمون راه تندير الكيميو لامورتيسمون لا وكاين هنا البروفيزيون لا عقلتوا رجعوا لهادشي راه كنت شفتوه معكم بروفيزيون دونك 29 فيهم بزاف الانواع راه ترجعوا ليهم. ها البروفيزيون وعندك نتايا هنايا لاكتيف لا كلاس 2 ها لا كلاس 2 وفيها تا لا كلاس 3 5 1 واخا بون لا بونك راه شفنا بان دير 59 هنايا داك النقصان كامل راه تيكون هنايا تسجلوا لي بروفيزيون تسجلوا هنايا ما ننساش هاد المساله دونك لي بروفيزيون تيتسجلوا عطيتكم واحد دوزين واحد لقيت كنا تنشوفوا البروميير موديل غترجعوا تلقاو هاد لي زيليمون هادو كاينين وربما شفتهم شفتهم معكم من بعد دونك ما عليناش. ها لا كلاس 6 درتي واحد 30000 واحد لا شارج هنايا شارج 30000 ايوا ماشي هذاك التيران كل عام بقى ينقص ب 3 مليون. هنا قلتي في هذاك العام واحد ملي وقع واحد الحادث معين قلتي بان تنقص ب 30000 ومن بعد قلتي راه ما وقع حتى حاجه صافي بقات الامور كما هي. دونك هنا لا انت هذاك الدوطاسيون ديجا مسجلها ديجا كنتي نقصتيها صافي هنايا اوكين كريتور لان داك البروفيزيون اي ديجا كونطابيليزي ديجا راه كاينه في لا كلاس 6 واحد ليكزيسيس هذاك ليكزيسيس ان دونك هنا ما تدير اوكين écriture comptable n'est nécessaire. عقلوا هاد لي بروميير élément دونك هنا تنكون provision n ديال لاني n voilà est égal provision de n plus 1 provision قد stable aucune écriture. La nouvelle provision est supérieure nouvelle provision désolé connexion. Nouvelle provision il y a n la provision ديال n plus 1 la nouvelle provision elle est supérieure à l'ancienne. Donc هنايا كنت ندير 30000 ولكن نو ديك الموبيليزاسيون
داك التيران غادي يزيد ينقص اكثر من داك القيمه اللي كنت داير. Voilà. Nouvelle provision est supérieure à ancienne. Donc, N plus 2, la société نجح, N plus 2, estime que la dépréciation, donc la date العام الأول وعاد العام اللي موراه, estime que la dépréciation de son terrain non bâti doit être portée à. هنا عندي واحد لا شارج في لا كلاسيس مسجل هنا واحد 30000 هاي N مسجلها, ولكن في N plus 2 غادي تزيد. دونك هنايا انا راه ديجا عندي انا في لا كلاسيس واحد 30000 مسجله في ان بلس 1, وهاد 40000 ماشي تنولي ندير عاوتاني بروفيزيون ديال 40000. هناك بحال تكونستاتي اون نوفيل بروفيزيون بدا تزيد على هذاك لا شارج, خصك تزيد هنا 10000 درهم, هي داك تزيد غير لا فارياسيون. تقصد انا بلا فارياسيون هنايا سي 40000 موان 30000, 40000 موان 30000 هذه هي اللي تنقصد بها لا فارياسيون. حتى يمكن نزيد نسميها اوغمونطاسيون, يعني راه تزادت 300 غادي تزاد 10000 نزيدها. ولكن هنا راه ملي تنقول فارياسيون هنا منين جبتي انت داك 10000 كيفاش تحصلتي على داك 10000؟ فارياسيون راه شديتي بروفيزيون جديده نقصتي منها القديمه. دونك لونسيان بروفيزيون ان بلس 2 بروفيزيون ان بلس 2 نقصتي منها, حيت هنا شنو سجلتي؟ ما سجلتيش 40000, سجلتي هذاك الكومبليمون لا بقيتو عاقلين عقلوا على لي تيرم اللي تنستعمل دابا. هادو راه نفس الطريقه اللي كنا شفنا في داك البروفيزيون ريغلومونطي, نفس الطريقه نفس الحساب نفس كلشي. فا ان بلس 1 ولا هنا ان ناخذ ان حنا هنا كاع ناخذ من العام الاول, حيت كنا في السجن العام الاول كاع راه بس عامين هنايا ان. فوالا وتعطيني عندي 40000 ناقص 30. دونك عندي بليس كوا بليس 10000. وشنو كنا قلنا ملي تخرج بليس لا فارياسيون؟ تندير اون شارج سيبليمونتير, دونك بروفيزيون سيبليمونتير. وملي تكون بالموا تتكون عندي هذيك الساعه الريبريز لا بقيتو عاقلين. دونك لا بروفيزيون دوا تيتر اجوستي ا لا هوس, يعني اجوستي ا لا هوس يعني خصك تزيد كومبليمون دو ديبريسياسيون. فوالا en débitant et en créditant les mêmes comptes utilisés lors de la création de la provision. Donc on a dotation, il y a نفسها dotation ديال dépreciation des utilisations corporelles, on a provision 9 là. بالنسبه للونغيستمون في لي كونط ما باش تلقاو اشكال غير بشويه ليكم ملي اجستمون ديال لا بروفيزيون على فارياسيون. هاي ما سجلتش انا هنا سجلت لا فارياسيون. فوالا هي دي تتزاد دابا لا كلاسيس. كانت عندك هاد الكونط هذا هما اللي ركزوا معاه. هاد الكونط كانت عندك فيه 30000, دابا تزيد عليه 10000. دابا ملي تبغي تجمع الحساب كامل, واخا هذاك الشيء راه عنده علاقه بالاعوام اللي فايته, حيت كاين ديال داكشي اللي لي كونط تسمى دي زيكزيسيس اونتيريور, راك بحال اللي تجمع كلشي. ديجا كانت عندك واحد 40000 30000 وغادي تزيد عليه واحد 10000. دونك المجموع راه هي في هكا, حيت ما تيقول لك ماشي داكشي تراكمي كامل تقدر ديك الدوطاسيون ديالتي عام واحد استفدتي من داك النقصان. حيت هنايا الدوله اللي على 30000 فاعتبرناها بحال الريزولتا غادي تنقص ب 30000 درهم, و 3 مليون هنا اللي نقصتي. حتى ملي بغيت تخلص الضريبه ولا شي حاجه راه ناقصه 30000 درهم. دونك هنا راه مزيانه بزاف بالنسبه لك. ولكن ماشي كل عام تبقى حاضر البروفيزيون نو, هادشي راه تيكون بالقواعد ديالو. هنا ردوا البال, انا هنايا تغونفلي لي شارج, وهنا تتاثر على الريزولتا. الريزولتا عندي هنايا الريزولتا كي قال لا كلاس 7, والريزولتا منها باش نسجل الضريبه لا كلاس 7 مو كلاس 6. هنا راه سجلتي 30000 هنا, دونك الريزولتا غادي تنقص. حيت هنا راه درتي ناقص 30000 درهم. عاوتاني هاد العام غادير ناقص 10000 درهم, عليه نقصتي 40000 درهم في 3 سنين, العام الاول العام الثاني العام الثالث. راه ناقص نتايا مستافد على الريزولتا مستافد منها, يعني هادشي راه في الصالح ديالك. ولكن عاوتاني ماشي تبقى حاضر اجي وكتب بروفيزيون ديالكم, راه كاين القواعد ديالها. سينو راه كلشي راه مراقب. نيت الانسان خصو يدير شي حاجه. لا نوفيل بروفيزيون اي انفيريور. دابا بالعكس,
لا نوفيل بروفيزيون هي نعتبرو ان بلس ان est inférieur provision n. دونك انا كنت سجلت 30,000 بروفيزيون القى بان كونكور بان راه 20,000 خصها تنقص ماشي 30,000 شي تحسن معين مثلا بحال داك الفون كوميرسيال وقع واحد التحسن مثلا وبديت نخدم مزيان والكليون ديالي الاخر لقيته ضعيف الكونكيرون ضعيف ماشي بحال داكشي اللي كنت توقعت في الاول بزاف وقعت له شي حاجه تحول من تما ما بقاش بغى يخدم تما بزاف الامور يقدر توقع ديك الساعه البروفيزيون كتتبدل بزاف العوامل هنا كاين بزاف الامثله دونك هنا نشوفوا هذا ليكزامبل Le 31-12 N plus 2, la société Najah estime que la dépréciation des fonds commerciaux et celle du terrain non bâti s'élèvent respectivement à 45 000 et 25 000. Passez les écritures nécessaires au journal. Donc, terrain non bâti, كانت عندنا 30,000. أنا لقيت بأنها غير 25,000 ما قلت بأن أنا في الأول بأن غادي تنقص ب 30,000 بقات غير 25,000 راه ان نورمالمون ولكن معليش فون كوميرسيال كنت قلت بأنه غادي ينقص ب 60,000 هو نقص فقط ب 45,000 دونك هنايا خصني لا فارياسيون شنو غادي ندير عندي ان دائما تنشوف النوفيل لا فارياسيون دائما لونسيان بروفيزيون باش تعقلوا عليها نوفيل provision moins provision ancienne. ها نوفيل هي 25,000 ناقص 30,000 ناقص سي بون. هنا نفس الشيء عندي هنايا 45,000 ناقص 60,000 تعطيني ناقص 15,000 سي بون. ها هي نوفيل موا بروفيزيون مي بالموا خرجت الموا شنو قلت لكم متى تخرج بالموا تدخلوا نديرو بريز سي بون. بحال اللي واحد 5,000 درهم راه ربحتيها كنتي قلتي بان نقص 30,000 هي نقصت عليك 5,000 وقلت لكم فين تيبان هادشي الاثار ديالو على الريزولطا. انا نفس الهضره اللي تنقول لكم قبل هي نيت اللي غادي نقول لكم حتى دابا على كلاس 7 نقول لي علاش استاذ روبريز علاش من دابا الكونت ديال كلاس 6 راه ديبيتي علاش من كريديتي باش نقص من القيمه ديالها ماشي هكا تدوز بهذه الطريقه. دونك قلنا بان غتنقص القيمه ديال شي حاجه 30,000 درهم 30,000 درهم بما وقيله في فرانكو كوميرسيال تيران نون باتي نقص القيمه ديال 30,000 سي بون. وهي نقصات هنا لا كلاس 6 تندير الفارياسيون هي ناقص 5,000 شنو تعطيك هنايا تعطيك ناقص 29,000 زاد 5,000 درهم ربحتها غادي قلت بأنها تنقص ب 30,000 هي نقصات بالاكتفاء نقصتها ب 25,000 بحال تدير زائد 5,000 هادي ربحتها 5,000 درهم وغادي تجي تحسب مما تبغي تحسب هنايا 30,000 ها هي ناقص عندك هنا ناقص زائد 5 تعطيك ناقص 25,000 يعني بحال اللي قادتي تحسب الاخرى زدتي داك المونطون دونك الدوطاسيون سوبليمونتير هنا دابا راه عندك شارج وعندك التوتال بحال اللي نقصتي غير ناقص 25 يعني بحال اللي لي شارج نقصو الريزولتا غادي تنقص غير ب 25,000 ماشي ب 30,000. كيفاش نقاداها هنايا هانتوما لاحظوا معايا هنايا لا ليموزاسيون كوربوريل هو التيران ها هي سجلت 5,000 هنا 5,000 شنو كتبت هنايا ها لا كلاس هي سي بون ولا كلاس 7 دونك لا كلاس شنو تيوقع هنايا عندكم 30,000 اللي كنتي سجلتي في الاول ودرتي 5,000 ها هي السولد يعني ولات غير 25,000 لا كلاس 7 لا كلاس 6 باش لا كلاس 6 لا
لا كلاس 6 كنا قلنا بان شي 30. هنا غتلاحظوا بان ما يمكنش نربط لا كلاس 6 بلا كلاس 7 كي غادي نديرو، ولكن في الريزولتا تتبان لك المعنى. 30000 عندي هنايا 5000 بروفيزيون سي بون. ها لا كلاس 6 دي بي وهادي كريدي. هنا ما يعطيكش المعنى بتاتا. لا كلاس 2 وي لا بروفيزيون قلنا بانها لا بروفيزيون 30000 غادي نعمل هذا الدي بي لا ترجع غادي بيتي لا. دونك هذا المونطون غادي ينقص، يعني 23000 ما بقاش 30000. مي هنا على كلاس 6 مع لا كلاس 7 المعنى ديالها تيبان لكم في الريزولتا فين تيبان. هذا راه هادشي الا ضبطتوه راه غادي يعاونكم بزاف السنه الماجيه في الفيسكاليتي، وهذا ضروري تعرف هذا المعنى ضروري. وخا ما تيدقالش قلت لكم ما تيدقالش بتاتا، ولكن علاش راه ضروري انت ملي تكون تبغي تعمق الامور تقول فوالا علاش هادي لا كلاس 7 دونك لا كلاس 6 ديجا شريتها، ولا لا كلاس 7 ولا تقلب هذا الكونت مع هذا، وعلاش هاد لونجستمون تيدير بهذه الطريقه. ها علاش دونك في لا كلاس 2 في الكونتيناتيك تيتبان لكم عاديه، يعني عاديه جدا ما كاينش اشكال. 2000 2002 هنا خدينا مثلا هنا انية 2000 هادي 2002 سي بون ماشي اشكال. بانت بان البروفيزيون ولات 25000 بلاص 30000 من نقصات 5000. هنا فين كاين الاشكال؟ هنا في كلاس 7 علاش تيجي في كلاس 7؟ انا جاوبتكم هي نتكلم لا اون تيرم دو ريزولتا. فوالا نفس الشيء بالنسبه للفون كوميرسيال. الفون كوميرسيال انا لقيت هنايا بان كنت قلت بان غادي تنقص القيمه ديالو ب 60000 وهي نقصت فقط ب 45000. دونك انا رابح 15000 هي الفارياسيون تنحطها سي موان. دونك راه تكون ريبريز لا كلاس دو لا كلاس نورمال تشد صرا في الكريدي. ها هي في الكريدي وبهذاك لو كونت نيت لو مون. فوالا هنا تعاملتوا معاه تلاحظوا بان الشيء راه ممكن مبسط نعرفها كيفاش نتعامل معاه، نعرف لي برانسيب، نعرف لونجو ولا لا لوجيك دي شوز، وان شاء الله ما يكون الخير. دونك البروفيزيون نتوما تشوفوا ماشي زعما ما صعيباش بزاف لواحد الدرجه، هي فيها بزاف ديال التفاصيل. عاد تجمعوا عليكم لي زينيزاسيون فينانسيير ولا فون كوميرسيال ديال الكريونس مع الستوك مع سميتو، تما تيوقع واحد شويه ديال الخلط. يعني فيها تفاصيل بزاف، هذا هو اللي فيها شويه ديال الاشكال. ما هي في البرانسيب راه مزيانه. utilisation finale de la provision le 15 مارس ان بلس 3 مشينا للعام الثالث. لا سوسيتي هنا تتشوفوا بان على راس كل سنه النهايه ديال كل سنه باش تنكونستاتي ولا لاحظوا هنا بان دائما تنظر على، ولكن هنا لو 15 مارس علاش لو 15 مارس؟ شوفوا شنو غادي يوقع. دونك راه وقع شي حاجه هنايا اناتوندي، نعرفوا شنو كوا سيتينا. لو 15 مارس ما هضرش على لا بروفيزيون، هضر على شي امور وحده اخرى. شوفوا شنو واقع هنا بالضبط. لا سوسيتي نجاح a cédé لو تيران نون باتي بور ان مونطون دو. فوالا لا سيسيون. لا سيسيون يمكن توقع في اي وقيته، ما بقيتش نهضر على البروفيزيون واش الكونستاسيون دي نوفيل بروفيزيون ولا لاجيستومون ديالها ولا نو. سي بون لاجيستومون شفنا ثلاثه الانواع. شفنا بان 30000 ما كاين حتى شي حاجه، ما وقع حتى حاجه. ندير لكم انا اوريجيني سيلوبي 30 لو كان الاول، لو كان الثاني، لو كان الثالث، باش ندوزو لهاد ليطاب هادي. هنا لا سيسيون حنا نتعرفوا لها. قلنا 30000 بقات كما هي. دونك بروفيزيون ما وقع لها حتى شي تغيير. هنا قلنا اوكين écriture. ديجا درتي البروفيزيون ديالك ما عندك ما تخربق صافي اوكين écriture. هنا شحال زادت؟ نقولوا مثلا 40000 ولا 40200 واحد اي مونطون كيما كان، لكن قلنا 25000.
دونك هنا شنو تنزيد لا فارياسيون غتعطيني بلوس 40,000 ناقص 30 هذه نوفيل موا لونسيان غتبان لكم يعني واخا تبدا واش دار غتبان بلوس 2000 ستكون دوطاسيون. هذا هو البرانسيب ديال لي بروفيزيون دائما هكايا عقلوا على هادشي ديجا رشتو معكم. هنا ناقص 5000 بلس وصلت عندي هادشي اللي كاين. دونك عندك 3 كالا هنا بالنسبه لي زيميلاسيون كوربوريل اي انكوربوريل ما فيهمش زعما شي صعوبه شحال ريبريز تقلب على لي كونط ديالك تسجل فونتينال. ندوزو دابا ليوتيليزاسيون فينال يعني وقع شي حاجه اللي ماشي متعود عليها انا. دونك لا سيسيون غادي نبيع انا هذا التيران هذا يتباع يخرج من لاكتيف تسمى روتري دو لاكتيف ما يبقاش عندك لاكتيف ما يبقاش صافي يخرج pour un montant de هنا وقيلا 20 درهم بالنسبه فوالا نسيت شكون هذا سيت افينا كنجي سيركل donc la suite s'il vous plaît désolé. Donc on suppose que la VNA à cette date est 40 000 la TVA est de 20% pour un montant أنا بعت ب 380 hors taxe payé moitié par chèque il reste dans 3 mois. Dans 3 mois donc dette sur l'acquisition et d'immobilisation voilà. Loi de finances ديال 2013 le prêt de cession des immobilisations est taxable. دونك ردوا لنا لهاد المسألة شحال راه قديمة هنايا لوا د فينونس ديال 2013 قلت بان البريت سيسيون ديزيميسيون اي تاكسا. ملي تبغي تبيع التيران غادي تزيد لا تي في يعني تبيع بالتي في فوالا هذا هو شريتي واحد لقيته فوالا غادي تأوي هادشي كامل كاين ولكن غادي لي تاكسا غادي تزيد تي في هادشي علاش لأن لوا د فينونس كنتيكرا بون حيت من قبل ما كانش تاكسا ولكن راه فوقاش وقع التغيير في 2013. شنو بغيت نقول لكم هنايا مثلا عندي لا فينا ربطوا البال معايا مزيان هادشي تستنتجوا راسكم. لا فينا نبغي نحسب شنو تندير لا فالور دوريجين موان كميل d'amortissement c'est la valeur depuis l'élément validant cumul d'amortissement. واش التيران نورماتيف إليه amortissable؟ نو. دونك أنا دايما الكيميل d'amortissement est égal à 0.
دائما وابدا بالنسبه ليزونجيسيون نو امورتيسان. دونك هنا لا فالور دوريجين هي لا فينا، لا فينا هي لا فالور دوريجين تبقى هي 40 ياك ملاحظه التذكير، ولكن هنا البار هنا عليا كاع، يعني هنا مكاينش عندي لامورتيسمون. دونك هنا لا فينا انا نبيع ب 380 وشاري ب 400,000، دونك شحال خاسر؟ ناقص 20,000 درهم، خاسر 2%. Comme la session des après session plus moins value plus moins value انا constaté هنا plus moins value كيما كنت نديرو après session moins value نفس القواعد اللي سميتو تنحترم، سميتو تنكون عارف ديجا بزاف ديال لي بريروكي تنخدم بهم. après session درنا 400,000 380 ناقص 400 تكون راه باينه ناقص 100,000. شنو كنا تنديرو في سميتو في لا سيسيون ديال لي زونجيسيون؟ تنكونستاتي لا فينا من بعد تندوز للبريد سيسيون. عقلتو تنكونستاتي لا فينا من بعد تندير بريد سيسيون، وهذوك لا ديفيرونس ما بيناتهم تعطيني سكون عامل سيسيون سجلتي درتي لونغوسترمون كونطابل، درتي لا فينا درتي لونغوسترمون كونطابل. لا ديفيرونس هكا في الكونطابيلتي تيتقاد الحساب باش يعطيك انت بلو موان فالو، ما تتبان ما تتسجلش بلو موان فالو الا بقيتو عاقلين. دونك لا enregistrement de l'opération le jour de la session انا بات ب 380 c'est bon. هنا غادي نبدا chèque à encaisser créance sur session d'utilisation. قلنا بانها طاكسه راه خصني نزيد لا تريفي هنايا 44 قلت لك انا ما كانش 44 55 سبعة، ولكن انا après session فوالا نديرو لنا تريفي ديال 20%. مشاش تبدا تما فوالا 380 في نديرها مسألة مهمة بزاف. راه دوري البال ماشي شرط ليه هكا لله سبيل الله، ولكن راه قاعدة خصني نحترمها. شوف فوقاش هاد الكتاب هذا راه قديم شوية، والواد فينونس ديال لي ميتريزي راه قديم، ولكن انا ديك الساعة كنت متبع الأحداث. راه ماشي كتجي الأمور هكاك فقط، ورجعوا كاع الناس تسولوا أي كونطاب كيما كان راه يقول لكم لا ميم شوز. 88 في 02 76 متنساوش ضروري فيسكاليتي مع كونتابيليتي باش يكمل لك المعلومات كما غادي يسمع. هاد المونطون هذا بجوج هو اللي يتقسم على جوج، دونك 76 زائد 88 هو بي تي سي، البي تي سي هو هذا إيكال نقسم على جوج نزيد باردون. دابا هاد لوبيراسيون تكون صحيحة 228 تعطينا 228. كنتبجى 13 على كاع الناس اللي عندهم المباني وعندهم الأراضي بزاف تيبيعو، تيحسبوا على الناس التافهة وبدا تيوقع فيها بزاف ديال الإشكالات. شي تيبيع في النوار، شي كذا شي كذا. دونك كاين شي مسائل هنا اللي متدباش، ولكن المهم هادشي ما وقع في ديك السنوات، وكان الأغلبية اللي كان تيبغي يبيع تيحصل من هاد التافهة ووقعوا تلاعبات إلى آخره إلى آخره. دونك هنا كانت بالسبب هاد 2013 اللي بان فيها هاد القانون هذا من تتبيع التافهة. دونك هنا تبيع 380,000 وغتبيع بالمجموع زائد 76 راه 7,500,000 اللي زايدة. وسولوا ربما الآباء ديالكم اللي فاهم شوية في هاد المسائل، راه سولوا في 2013 قول لهم تبغي تبيع شي أرض ولا تبغي تبيع شي بلاد شنو توقع، وديك الساعة تعرفوا هاد المسألة هادي. solde du compte d'immobilisation دونك لا فينا نورمالمون على مونتير. دونك على البريود ديال لا سيسيون. علاش؟ لأن هنايا راه اون فوا تنبيع تنسجل،
le 15-3. La vena telle la fin. C'est bon? La vena, هي اللي قلت لك الميوتيكا لا فالور دوريجين. اللي بغيت نقول لكم انا الاخر عليه في فالي. فهمت؟ شوف عندك لا كلاس 7 ها الريزولتا لا كلاس 7. حتى هنا تنهضر اون تيرم دو ريزولتا بايع بكذا وشاري بشحال شاري بشحال بعت. نورمالمون تكون لا فينا تكون مقسمينها لكيمين دامورتيسمون باش تكون تقول فوالا القيمه ديالها لا فينا لا فالور نت دامورتيسمون القيمه ديالها من بعد استهلاك ديال سنوات وسنوات. دونك هنا ها لا البريتيسيون هي لا كلاس 7 ناقص لا فينا. لا كلاس 7 قلنا هي 380 ناقص لا فينا هي 400000. نعطيك هنايا موان فاليو en termes de résultats. 380 ناقص 400 هذا هي الريزولتا. وهذه مهمة هادشي تعرفوه. ترى ربما كاين ما يبانلوش كاع بتاتا ما يبان هادشي. نورمالمون بحال كتسجل بلي فالي مون فالي واش رابح ولا خاسر. مثلا لا كلاس 7 شنو قلنا 380 380,000 ها هي نسجل هنايا 380 ناقص 400,000 اللي عندي مون فالي الريزولتا هي ناقص 20,000. هنا تطلع بالك بالسي بي سي. فوالا annulation de la provision déjà constatée voilà à la date de l'inventaire. هنا l'immobilisation نشوفو بعدا 25,000 déjà 1 plus 3 1 plus 2 نشوف شنو كان وقع 1 plus 2 نكملو على l'exercice نكملو على l'exemple 1 plus 2 ديك السنة اللي كانت قبل جوست قبل direct. C'est que voilà, terrain n plus 2 525 هي سجلتي في هاد السنة هي آخر ما سجلتي ستأمينة. دونك هادي لا بروفيزيون ديال n plus لا ليكزيسيس بريسيدون n plus 2 كتبوها هنا s'il vous plaît